وشهر المحرم قال فيه النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: أفضل الصيام بعد رمضان شهر الله المحرم، وأوكده يوم العاشر ثم التاسع، فإن النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم قدم المدينة ووجد اليهود يصومون يوم العاشر من محرم، فسألهم: لماذا تصومون؟ قالوا: إنه يوم نجى الله فيه موسى وقومه وأهلك فرعون وقومه، فنصومه شكرا لله. فقال النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم: نحن أولى بموسى منكم، ثم صامه وأمر بالصيام. لكنه في آخر حياته قال: لئن عشت إلى قابل لأصومن التاسع، يعني مع العاشر. فيسن صيام اليوم العاشر ويصوم قبله يوما أو بعده يوما ليخالف اليهود.